هلا كنت بقول لك انه تعي لعندي على البيت، بس انا ساكن لحالي وبخاف تفهميني غلط. ليه بدي افهمك غلط؟ بيجي لعندك. عن جد؟ شو بك؟ يعني المفروض افهمك غلط؟ أنا بوثق فيك لأنك ابن دولة وقانون، ولا أنا غلطانة؟ بالعكس، بدي إياك توثقي فيي وكثير كمان.